الكرام الطلاب والطالبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أرحب بكم جميعا في هذه الحفلة العلمية. قبل أن نبدأ هذه الحفلة أرجو من رئيس كلية اللغات الشرقية الدكتور محمد حميد أبا الشمس أن يتفضل ويجلس على كرسيه الخاص. الأستاذ الدكتور حميد عباس المحترم فليتفضل مشكورا. والآن أرجو من ضيفنا الخاص الأستاذ أحمد محمد شرقاوي رئيس قسم التفسير بالأزهر الشريف بمصر، فأرجو من فضيلته أن يتفضل ويجلس على كرسيه الخاص. الأستاذ فليتفضل مشكورا. أيها الإخوة الأعزاء، والآن أرجو من الدكتور أحمد علي الأستاذ المشارك بالقسم العربي ببهاولپور أن يتفضل ويجلس على كرسيه الخاص. الأستاذ الدكتور أحمد علي فليتفضل مشكورا. قرطمی خواهی مسلمان زیستن، قرطمی خواهی مسلمان زیستن، نیست ممکن جز به قرآن زیستن. نبدأ هذه الحفلة بتلاوة القرآن الكريم، وأرجو من المقري شان إقبال أن يتفضل ويقدم بعض الآيات من القرآن الكريم. المقري شان إقبال فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله
وأرجو من أخينا الفلسطيني الأستاذ الدكتور عمر حياة الأنصاري أن يأتي إلى المنصة ويجلس على كرسيه الخاص. الأستاذ الدكتور عمر حياة الأنصاري فليتفضل مشكورا. مولاي صل وسلم دائما أبدا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. لمست فيه الخير بهم المولى سبحانه وتعالى الأمة. قال الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فنرى أن الله سبحانه وتعالى ذكر طريق النجاة، وأقسم المولى سبحانه وتعالى بأمر عظيم ألا وهو العصر. والعصر هو الزمان، الوقت الذي منحنا الله عز وجل إياه. فيقسم العظيم بقسم عظيم بأمر عظيم على أمر عظيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. كل إنسان بلا استثناء، كل إنسان لفي خسر. وهذا الحرف أولا التأكيد بالقسم وبإن ولام التأكيد واسمية الجملة، وأنتم أهل اللغة ومنكم نتعلم. ثم أيضا الحرف في يدل على أن الإنسان مغمور في هذا الخسر، محاط به فيه، غارق في خسران، لفي خسر. وجاءت كلمة خسر منكرة ومنونة لتفيد أولا العموم والإطلاق، فهذا خسر عظيم، لفي خسر. ثم أيضا تعظيم وتهويل وتفظيع شأن هذا الخسر. والنكرة قد تفيد التهويل، وقد تفيد التحقير، وقد تفيد التعظيم، وهي هنا تفيد التعظيم والتهويل من هذا الخسر. والخسارة دائما ليست مرغوبة حتى عند الأطفال الصغار. لا يحب الطفل أن يخسر ولو في اللعب، وبعض الناس يتحمس لفريقه الرياضي فلا يحب أن يخسر، وبعض الناس يتعرض لمخاسر في التجارة. ولكن الأمر الأعظم هذا الخسر الذي ذكره الله عز وجل، هذا هو الخسران العظيم، لفي خسر عظيم. وما سوى ذلك من خسارات الدنيا فهي أشياء ضئيلة وحقيرة وقليلة. أما الخسران الأعظم إن الإنسان لفي خسر. فما الطريق؟ القرآن الكريم دائما يشخص الداء ويضع الدواء، لا يكتفي فقط في الوقوف عند تشخيص الداء وكفى، وإنما يرسم طريق النجاة ويبين ويوضح ويؤكد الطريق الذي يجب أن نسلكه لننجو من هذه الخسارة العظيمة. فكيف ننجو من هذه الخسارة المتحققة؟ إلا الذين آمنوا. فهذا هو الطريق، وليس طريق وليس ثمة طريق سواه. ولذا
جاء هذا الاستثناء ليفيد الحصر، فلا يوجد للحق ولا يوجد للنجاة إلا طريق واحد. هذا الطريق بينه الله سبحانه وتعالى وقرره وكشفه لنا وجلاه لنا، إلا الذين آمنوا. الإيمان هو الأساس، وعملوا الصالحات والأعمال الصالحة. فالإيمان وحده لا يكفي إن لم يقترن بالعمل الصالح، والعمل الصالح وحده لا يكفي إن لم يقترن بالإيمان. فهناك من غير المسلمين من لهم أعمال صالحات وأعمال عظيمة جدا، ولكن يا للخسارة لقد حرموا من نعمة الإيمان. وهناك أيضا من المؤمنين من هم قليل النفع وقليل الفائدة، فهذا أيضا لا يحقق هذا الطريق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. والصالحات ليست فقط هي الأعمال الدينية التي نؤديها، ليس هذا هو المطلوب فحسب، وإنما كل عمل صالح، كل عمل صالح يعود على الإنسان بالنفع في دينه وفي دنياه وفي أخراه، ويعود على الآخرين أيضا، ليس عليه فقط وإنما يتعدى إلى الآخرين. ولذلك نحن نقول هناك عبادات يعني لا تتعدى كالصلاة مثلا، وهناك عبادات تتعدى كالزكاة وغيرها. فالصيام لا يتعدى، عندما تصوم لا يستفيد من الصيام غيره، من صيامك الآخرون، ولكن يستفيدون من ثمرة هذا الصيام ومن أثر هذا الصيام في نفسه، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الإيمان والعمل الصالح هو طريق النجاة، وهذا يدل على خيرية الإسلام وعلى خيرية القرآن الذي يدعو إلى عمل الخير وإلى عمل البر. ثم قال: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فذكر الله عز وجل أمرين مهمين وطريقين لازمين: طريق الكمال، أن نحرص على الكمال لأنفسنا، وطريق الإكمال، أن نحرص على إكمال غيرنا، كما قال أحد الدعاة: أصلح نفسك وادعو غيرك. أصلح نفسك أولا وادعو غيرك. فقدم الله عز وجل إصلاح النفس على دعوة الغير، قدم الله عز وجل واجبنا نحو أنفسنا على واجبنا. فيلزم عليه من هذه الناحية الالتزام بالصلوات المفروضة وتربية أولاده عليها. تمثل السنة النبوية الشريفة مكانة رائدة وراقية في إصلاح المجالات الاجتماعية والاقتصادية للفرد والمجتمع والوطن، حيث تساهم في إيجاد حلول فعالة ورائدة لحل المشكلات. ففي المجال الاجتماعي تسعى السنة النبوية المطهرة إلى تنظيم العلاقة بين أفراد الأسرة والمجتمع، وإعطاء الحقوق لأصحابها، وحمايتهم من الانحراف والمشاكل الاجتماعية. والبداية للإصلاح تنطلق من الفرد وأسرته ثم المجتمع. أتمنى أن تكون باكستان أفضل من ذلك بإذن الله. हमेशा भटकते रहेंगे और कभी भी इस अजीम ये नजात का जरिया नहीं हासिल कर सकेंगे। तो ईमान को अमल साले से उन्होंने दोनों को आपस में जोड़े रखा है कि अगर ईमान को अमल साले से जुदा किया जाए तो फिर इसका खसारा फिर यकीनी है। अगर अमल साले को रखा जाए और ईमान को निकाल दिया जाए उसमें, फिर भी उसका कोई फायदा नहीं। तो इस सूरत असर में तवज्जो दी जाएगी है कि सबसे पहले इस्लाह नफ्स पर तवज्जो देनी है, फिर इस्लाह मुआशरा, एक दूसरे को तरगीब और मुसलसल जद्दोजहद ज़िंदगी गुजारने की ही नजात का ज़रिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीरत और अहादीस की किताब में वजाहत ज़िंदगी की है और तमाम अपना अमली नमूना पेश कर दिया है। मुसलमान पर पाबंदी है कि अमाल सालिहा पर ज़िंदगी गुजारे
اور اس کے اثرات معاشرے پر مثبت نظر آتے ہیں۔ جب ایک مسلمان روزہ رکھتا ہے تو ظاہری طور پر وہ اپنے نفس کو پابند کرتا ہے، اس نفس کی پابندی کا اثرات دوسروں پر ظاہر ہوتے ہیں۔ دوسروں پر ظاہر ہونے میں کیا چیز ظاہر ہوتی ہے؟ انہیں کیا اخلاقی ہمدردی ظاہر ہوتا ہے۔ جب آپ پورا دن روزہ رکھتے ہیں تو آپ کے اندر مثبت تبدیلیاں نظر آتی ہیں۔ تو شریعت اسی چیز پر اہتمام کرتی ہے کہ اصلاح نفس شروع کیا جائے، اس کے اثرات دیکھنے میں آپ کو نظر آئیں گے۔ اسی طرح نماز کی پابندی انسان خود کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس کے اثرات معاشرے پر مثبت نظر آتے ہیں، جس میں برائی کا روک تھام ہے، نظم و ضبط ہے اور محبت اور ہمدردی کے جذبات ہیں۔ پاکستان میں اسلامی معاشرے کے جو ہے اثرات وہ کہتے ہیں مجھے بہت اچھے نظر آئے ہیں، جس کی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خیر و امت بنا کر اس دنیا میں بھیجا ہے۔ خیر و امت کے لیے ہمیں کیا کام کرنا پڑے گا کہ ہمیں اپنے آپ کو، نفس کو پابند کرنا پڑے گا اچھے کاموں کی طرف، عمل صالح پر، اور پھر دوسروں کو ترغیب دلانی ہے۔ تو خیر و امت کے لیے یہ شرائط رکھے گئے ہیں کہ وہ معاشرے کو ترغیب دلائیں اچھے کاموں کی طرف اور برائی کی روک تھام کے لیے اپنا جدوجہد جاری رکھیں۔ امت مسلمہ کی بنیادیں عقیدہ توحید پر مبنی ہیں، جس کے اندر ہمدردی، محبت اور ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھا گیا ہے۔ آج مغربی دنیا اس بات پر متفق ہو رہی ہے کہ انفرادی ضروریات کو مقدم رکھا جائے اور اخلاقیات کو دوسرے مرحلے پر رکھا جائے، جس کی وجہ سے فساد پھیل رہا ہے۔ لیکن اسلامی معاشرہ جو ہے اس نے پہلے اسی چیز پر توجہ دلائی ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ وفاداری کے جذبات رکھے جائیں۔ تو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیں انصار و مہاجرین کے واقعات کا نمونہ نظر آتا ہے، جس میں ایک دوسرے کے لیے اچھے جذبات رکھنے کا ترغیب دلائی گئی ہے۔ آخر میں انہوں نے شکریہ ادا کیا اور خوشی کا اظہار کیا کہ آپ لوگوں نے بڑے اہتمام سے ان کا لیکچر سنا اور ان کی اچھی باتوں میں توجہ دی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، آپ کی طرف سے کوئی سوالات ہوں پوچھنا چاہے جی، کوئی سوال آپ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہیں، آمدنی صاحب سے پوچھنا چاہیں، آپ کے اپنے اساتذہ تشریف فرما ہیں ان سے پوچھنا چاہیں تو جناب